أهلا بكم مشاهدينا إلى النقاش المغاربي، موعدكم الأسبوعي الذي نعود فيه على أبرز ثلاثة مواضيع شغلت الرأي العام في المنطقة خلال هذا الأسبوع. وأبدأ بداية بالترحيب بضيوفي. أرحب من جنيف بالسيد رياض الصيداوي، مدير المركز العربي للدراسات السياسية والاجتماعية في جنيف. من تونس أرحب، أهلا بك سيد رياض. من تونس أرحب بالسيد كمال بن يونس، الصحفي والمحلل السياسي. سيد كمال، مرحبا بك معنا. ومن إسطنبول أرحب بالصحفي والمحلل السياسي بدر شنيبة. سيد بدر، مرحبا بك أيضا معنا. أهلا وسهلا بك. الجزائر إذن في بداية هذا النقاش وعشية الذكرى الثانية للحراك الجزائري، وفيما عاد الشارع للتحرك من جديد، ولا سيما في خراطة هذا الأسبوع، في محاولة لضخ روح جديدة في التعبئة الشعبية التي خفتت خلال الأشهر الأخيرة بسبب جائحة كورونا. خرج الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون أمس ليعلن مجموعة من الإجراءات، على رأسها العفو الرئاسي بحق مجموعة من معتقلي الحراك، والذين بدأت السلطات فعليا بالإفراج عنهم اليوم، منهم الصحفي البارز خالد درارني. هذا إضافة إلى حل البرلمان وتنظيم انتخابات تشريعية وإجراء تعديل حكومي في غضون 48 ساعة. كل هذا فيما أثارت اعترافات الجهادي أبو الدحداح الذي ألقي عليه القبض مؤخرا في الجزائر، أثار جدلا واسعا بين الجزائريين بعد أن قال بأنه كان وجماعته يستغلون الحراك السلمي من أجل قلب نظام الحكم. فما تأثير الخطوات الجديدة التي أعلن عنها تبون، والتي رأى فيها البعض رسالة تهدئة على مستقبل الحراك؟ هذا سؤال سنطرحه خلال هذا النقاش. سيد رياض الصيداوي، أبدأ معك. كيف رأيت وكيف استقبلت أو قيمت هذه الإجراءات التي أعلن عنها أمس رئيس تبون؟ هي طبعا إجراءات جديدة. نعرف أن الرئيس عبد المجيد تبون كان موضوع شائعات كثيرة جدا، من تسميم إلى إطلاق رصاص إلى آخره، ثم الآن بعد أن شفي من المرض يعود ليمسك بزمام الأمور. طبعا أهم شيء هو حل البرلمان، وهذا من حقه طبعا الدستوري، لأن النظام السياسي الجزائري هو نظام رئاسي وليس نظام برلماني مثل النظام التونسي، بمعنى أن رئيس الدولة لديه صلاحيات كبيرة وهائلة جدا كنظام رئاسي. إذن هو بدأ بحل برلمان هذا السابق لتجديد الدماء، ودعا الشباب للمشاركة. طبعا في الدستور الجديد الذي تم المصادقة عليه في الجزائر يقول هذا لأول مرة أن الرئيس يختار لرئاسة الحكومة الوزير الأول من الكتلة الفائزة الأولى في البرلمان. يعني قبل كان مهما كانت النتائج البرلمانية الرئيس يحق له أن يختار وزير الأول من كما يشاء، يعني بقطع النظر عن من هو الفائز أو الخاسر في البرلمان. لا، حسب الدستور الجديد يجب أن يعود إلى الحزب الفائز الأول أو الكتلة الأولى في البرلمان. حل البرلمان طبعا من أجل استكمال الحراك، لأنه هو لا يعترف فقط بالحراك وإنما يقول الحراك المبارك، لأنه يعني حتى لاستكمال الحراك من وجهة نظره هو، لأن هناك بعض الناس في الشارع ممن يخرجون وعادوا للخروج للتظاهر في الشارع من جديد، يقولون بأن هذا لا يمثل الحراك، وبأنهم لم يطالبوا بتعديل حكومي جديد، لم يطالبوا بالكثير من الأشياء التي أعلن عنها أو قام بها تبون. بالتالي كقراءة سياسية، عدا ربما إعادة الإمساك بزمام الأمور، هل هي مثلا محاولة للتهدئة، لامتصاص الغضب، ما هو الهدف؟ أول شيء معروف لما يسقط نظام معين شيء اسمه الافيافا ريفوليسيونير، الحمى الثورية تتواصل بعد الثورة الفرنسوية، تواصلت إلى حوالي قرن. صحيح. في تونس من 2011 والحمى الثورية متواصلة. ما معنى الحمى الثورية؟ يعني المواطن يصبح سعيد بأنه قوي وينزل إلى الشارع ويعلي صوته، لم يعد يخاف من النظام ومن الدولة، وهذا شيء هام جدا. إذن الجزائر، وهذا ما قلت في خاتمة كتابي يعني حول نهاية زمان بوتفليقة، سيتواصل جزء من الحراك، ليس كل الحراك، ليس بنفس الزخم، لأن الأغلبية الساحقة اعتقدت أن الهدف الأساسي ما كانش الخامسة يا بوتفليقة، ما كانش الخامسة، كان الشعار المركزي، فعلا لم تحدث. إذن حقق
حقق هدفه، ثم طبعا اعتقالات ومحاربة الفساد عن وزيرين أولين مسجونين، ومحمود يحيى وعبد الملك سلال، كبار رجال اعمال جزائريين، من محي الدين تحكوت الى علي حداد الى عايد كونيناف، كلهم في السجن بتهم ثقيله جدا وعشرات السنوات من السجن. اذا اما انك تقول الحراك انتهى نهائيا، لا، هذا يتعارض مع نظريه في العلوم السياسيه انتمي اليها، نظريه الثوره، وهي الحمى الثوريه. بمعنى الحمى الثوريه نعم ستتواصل، هذا ما قلت في كتابي، لكن ليس بزخم 2019 وليس بنفس أهداف 2019 أيضا، لأنه كما قلت الأغلبية الساحقة رضت وانسحبت. بقيت مجموعات هنا وهناك في إطار هذه الحمى الثورية، نعم ستواصل إسماع صوتها. نعم. أنتقل إلى سيد كمال بن يونس في تونس. أسألك، هل تعتقد كما قال سيد رياض سيداوي بأن الحراك سيهدأ، بأن هذه الحمى الثورية كما وصفها ستهدأ، خاصة بعد هذه الإجراءات التي أعلن عنها رئيس تبون، وإجراءات رمزية مهمة مثلا الإفراج عن رموز الحراك؟ طبعا الخطوة التي قام بها الرئيس تبون مهمة، هي البعض رحب بها والبعض تحفظ واعتبر أنها منقوصة، لكن من خلال متابعتي للشأن الجزائري في مهمات صحفية منذ عام 90 أو بعد حراك أكتوبر 88، يعني الجزائر المكونات السياسية فيها أو الأطراف السياسية التي تصنع القرار السياسي في الجزائر تقريبا هي نفسها، ولا تزال في مرحلة مخاض أخذ ورد ومرحلة انتقالية. طبعا المكون الكبير اقتصادي، وهو قطاع النفط والمحروقات وشركة سوناتراك، وهو لوبي ضخم له امتدادات في الداخل والخارج، ويساهم في صنع قرارات الجزائر الداخلية ودبلوماسياتها في الخارج وخياراتها العسكرية. العامل القوي الثاني هو المؤسسة العسكرية، ونعلم أنه في نهاية الحراك وبعد إبعاد بوتفليقة كان قايد صالح وعسكريون مقربون منه حاولوا أن يحسموا الحراك في اتجاه معين، لكن بعد اختفاء قايد صالح دخل مقربون منه إلى السجن وأفرج عن البقية، ووقعت مصالحة مع جنرالات كانوا مبعدين منذ مدة في آخر عهد بوتفليقة. اللاعب الثالث هو القوى السياسية، وهناك تحولات. بوتفليقة أعاد الاعتبار لجبهة التحرير الوطني، لحزب جبهة التحرير الوطني والأطراف القريبة منه مثل حزب يحيى، وأبعد خصومه الذين كان لهم دور كبير في التسعينات، لكن إلى الآن هناك طبخة، ليس هناك وضوح من هي القوى السياسية الفاعلة قولا وفعلا في الشارع بعد بروز أجيال جديدة تطالب بالتغيير. صحيح. وهنا يطرح سؤال حول مسألة تمثيلية هذه الأجيال الجديدة في مستقبل الحياة السياسية الجزائرية، ولا سيما أن الرئيس قال وحض الشباب على المشاركة في الانتخابات التشريعية المبكرة التي يريد إجراءها بعد حل البرلمان. كيف يتم إشراك هؤلاء، وهل يقبلون هذه المعضلة أيضا؟ هناك من هم يتظاهرون في الشارع يقولون نحن لا نقبل بهذه اليد الممدودة. هذا بالفعل. أضيف فقط في 30 ثانية أن القوى الرابعة المؤثرة في القرار الجزائري هي ورقة دولية وأصبحت متشعبة، كانت فقط أوروبية فرنسية، والآن هناك أمريكا لاعب مهم، وهناك صحيح. صراع روسي صيني مهم على الجزائر، ورأينا وزير الدفاع الأمريكي جاء في زيارة المنطقة وأبرم اتفاق مع تونس والمغرب، ولم ينجح في إبرام اتفاق واضح مع الجزائر. الآن في ظل هذه المتغيرات احنا حضرنا انتخابات، أنا شخصيا حضرت انتخابات 91، وبعدها بأسبوعين وقع الانقلاب العسكري، ثم كل مرة تقع انتخابات ثم يقع منعرج عسكري. فجزء كبير من الشارع الجزائري لم يعد يؤمن بالعملية السياسية. أنا حضرت انتخابات 2012 بعد الربيع العربي، كان هناك تفاؤل أو ما سمي بالربيع العربي والثورات العربية، لكن الشارع كنا نتنقل في عدة مدن يقولون يعني هل تريدنا أن نصدق أن السياسيين سيقبلون اللعبة الانتخابية؟ هل هذا ما يحدث الآن مرة أخرى؟ الفرصة اللي جاءت للجزائر هي الحراك الذي كان سلميا ورائعا في كل المدن الجزائرية، في غالبية المدن، وبدعم علني أو خفي من مجموعة من القوى الفاعلة في المؤسسة العسكرية. يبدو أن الأمر لم يحسم بعد. هل أن عودة الرئيس تبون من العلاج تتزامن مع حسم الخلاف داخل الاستابليشمنت الجزائري لصالح تفهم الأجيال الجديدة التي لم تعد تهمها مطالب الأحزاب التقليدية سواء كانت وطنية أو إسلامية أو قومية أو اشتراكية أو ماركسية، والتي فقدوا الثقة فيها بكل بساطة؟
قد أفريق فيها وولدوا بعدها، بما في ذلك بالمناسبة الجزائر وتونس ومصر. هذا الشباب الذي يتحرك اليوم ولد بعد سنة 2000 أو دخل للمعترك السياسي ولا الشأن العام بعد 2000 وبعد 95، وبعضه نما خاصة بعد ما سمي بالثورات العربية في 2011. لذلك يعتبرون أنفسهم من الجيل الجديد، ويريدون أن يفهموا من جيل الإنترنت وجيل الواتساب وجيل ثورة ما بعد ثورة الأقمار الصناعية والاتصالات. ولكن أوضاعهم الاقتصادية والاجتماعية تعفنت بعد كورونا، وبالتالي أمام دولنا فرصتان: إما أن يقع التفاعل مع هؤلاء الشباب وهذه النخب الجديدة ويقع فهم مطالبها، أو أن تنفجر الأوضاع في وجه الجميع، خاصة بعد المضاعفات السلبية على اقتصاديات كل دول المنطقة، بما في ذلك الجزائر التي تعتمد كثيرا على بنسبة 90% تقريبا على صادراتها من الحقوق. أنتقل إلى إسطنبول. سيد بدر شنيبة، أسألك عن رأيك في هذه التطورات. هل ترى ما قام به الرئيس تبون يدا ممدودة للحراك ربما هي فرصة للانتقال إلى المرحلة التالية من الحياة السياسية في الجزائر، أم هي محاولة كما يقول البعض للتحايل على الحراك لإعادة إنتاج نفس النظام ربما ولو بشكل آخر؟ نعم، أرجح الخيار الثاني. النظام الجزائري نظام عتيد يسيطر عليه الحرس القديم، وعندما تفاعل مع الحراك على الأرض حاول أن يروض المطالب الشعبية ببعض التغييرات. يعني أزاح هرم السلطة عبد العزيز بوتفليقة، ويعني جاء عبد المجيد تبون، وثم بدأ في بعض الإصلاحات الدستورية. هذه الإصلاحات الدستورية عبارة عن رتوش تعديلات في النظام الأساسي، ولكن ليس ما يطلبه الحراك يريد تغيير المنظومة الحاكمة القديمة ويريد تجديد الدماء، ولكن المنظومة القديمة تحاول ترويض هذه المطالب ببعض التغييرات. طبعا استعانت بتجربة الربيع العربي والآثار السلبية لبعض الدول، وبالتالي تحاول يعني الأخذ والرد مع هذه المطالب. ولكن ما نلاحظه الآن من تحركات تعاكس المطالب، مثل منع تشكيل الأحزاب. هناك أكثر من حزب الآن جديد يمثل التيار على الأرض لم يستطع أخذ الإذن من وزارة الداخلية، منها حركة عزم والتيار الوطني الجديد، لم تتمكن من الحصول على إذن للمزاولة النشاط الحزبي. وبالتالي هناك مخاوف من البارحة تم حل المجلس الوطني الشعبي، الغرفة الدنيا من البرلمان الجزائري. هذا قد يؤثر على الانتخابات بعدم دخول الحركات التي تمثل التيار الشعبي، ونرى أن النظام يعيد نفسه بانتخابات قادمة لا تشهد مشاركة شعبية مثل ما لم نرها في التصويت على التعديلات الدستورية. بالضبط، يعني بالتالي سنعيد النظام ينتج نفسه بنفسه. يعني المؤمن بهذا النظام يذهب إلى الانتخاب وتبقى الجماهير في الشارع. أعود إلى سيد رياض سيداوي. أنت كنت تقول بأن ربما هذه فرصة ونقطة تحول من أجل ربما الانتقال إلى المرحلة التالية في الحياة السياسية الجزائرية، لكن عندما نرى ما حدث مؤخرا وهذه التصريحات التي أدلى بها الدحداح وهو الجهادي الذي قال بأن مجموعته كانت تحاول استغلال الحراك للانقلاب على نظام الحكم، هذه رسائل تخوين، هذه رسائل تهم توجه إلى الحراك. فكيف لنا أن نصدق سلطة تفرج عن هذا الشخص وتذيع تصريحاته ثم تقول تعالوا لنبني الجزائر الجديدة معا؟ لا طبعا، الإرهاب موضوع آخر في الجزائر. الإرهاب عاش فترة ازدهاره في التسعينات، وكانت حرب شعواء يعني وظفت فيها كل إمكانيات موارد الدولة لتحارب الإرهاب. ونجح بوتفليقة بعد ما انتصر الجيش على الإرهابيين، نجح بوتفليقة في قانون المدني الذي تطور إلى المصالحة الوطنية وتم إدماج بعضهم في المجتمع. لكن توقيت هذه التصريحات والربط في هذه التصريحات بين الإرهاب وبين الحراك عشية الذكرى الثانية لانطلاقه، ألا تبعث برسائل معينة؟ أنا أعتقد أنه تنبيه وتحذير من السلطة الجزائرية إلى كون الإرهاب الذي ما زال موجود لأنه لم يستأصل بنسبة 100% قد
يستخدموا الحراك، لأن الحراك مظلة تجمع الكثير من المتناقضات في الواقع، المعرب على الفرنكفوني اليساري الإسلامي إلى آخره، جمعت الكثير. وكان الجيش معه، لأنه توفرت العوامل الثلاثة لإسقاط حكم عبد العزيز بوتفليقة، هي راديكالية المعارضة الشعبية مطالبتها برحيل النظام بدل إصلاح، ما كانش خامسة يا بوتفليقة يجيبوا البياري يجيبوا الصاعقة، اثنين انقسام النخب الحاكمة، وثلاثة وهذا أهم شيء على الإطلاق هو موقف الجيش، لابد من حياة الجيش في الصراع أو تدخله لصالح الشعب والحسم. في الواقع يعني كان خطاب أحمد قايد صالح، الراحل أحمد قايد صالح، لما تحدث عن المادة القانونية التي بموجبها بوتفليقة مريض ويجب أن يستقيل، أنا أدركت أن انتهى نظام حكم بوتفليقة وكنت أكتب كتابي نهاية زمن بوتفليقة. إذا عندي ثلاثة عوامل توفرت. كما قلت نحن الآن في الحمى الثورية، بمعنى أنه الجزء أو مجموعات من الحراك ستواصل هذه الحمى الثورية، وهذه ظاهرة طبيعية وطبيعية جدا ارتبطت بكل الثورات بما فيها تونس إلى اليوم. طيب بالتوازي مع هذه المجموعة التي ما زالت تواصل الحمى الثورية وتقول بأنها قليلة مقارنة ببداية الحراك، ألا توجد مجموعة أخرى ربما فقدت الأمل في التغيير لأنها رأت بأن النظام ما زال موجودا ويعيد إنتاج نفسه بطريقة أو بأخرى، سواء مؤسسة عسكرية سواء النخب سواء الأحزاب، لم يتغير شيء بالواقع؟ هو في الواقع أزمة الشباب عميقة جدا، ليس في الجزائر فقط وإنما أيضا في تونس، في المغرب وفي مصر وفي كل مكان في الوطن العربي. أزمة الشباب هم يمثلوا 60-65%، لكن مستبعدون بشكل كبير من القرار. بينما الثورة الجزائرية، ثورة نوفمبر أتحدث 1954، قام بها الشباب الجزائري، شباب المنظمة الخاصة في العشرينات من العمر، من مصطفى بالعيد إلى ربع بيطاط إلى العربي بالميدي إلى ديدوش مراد، شباب. إذن فعلا الشباب إلى حد الآن، ونفس الشيء في تونس، لأن المشاركة السياسية أصبحت تتناقص بشكل مذهل وغريب في تونس مع كل انتخابات من 2011 كل مرة تنقص، والشباب أصبح يقاطع هذه الانتخابات، لا يؤمن في التغيير. نعم ثم مشكلة، وكما قال سيد بدر شنيبة أيضا من إسطنبول، حتى التشكيلات السياسية الجديدة التي أراد البعض ربما الحصول على ترخيص لإنشائها تم رفضها. فأين الرغبة في التجديد؟ أين الرغبة في الانفتاح التي تتحدث عنها السلطة؟ يعني هو مجرد كلام مرسل لا تنفيذ في الواقع. طبعا حدثت انتخابات التي جاءت بالرئيس عبد المجيد تبون، وفي ظرف الكوفيد 19 وهذه الكورونا التي عطلت كل شيء، تبقى حسب رأي هذا الشأن داخلي جزائري حسب ما فهمناه من خطاب عبد المجيد تبون البارحة يوم الخميس، أنه ينفتح بشكل كبير جدا على فئة الشباب، أن هذا البرلمان يجب أن يتغير، وأن الفساد يجب أن يحارب في كل مكان. هذا خطاب متفائل، خطاب فيه وعود كثيرة جدا. الأشهر والسنوات القليلة القادمة طبعا ستؤكد مدى تطبيق هذا الخطاب على أرض الواقع، فلا نستبق الأحداث. نعم، نتوقف للتذكير بعناوين الأخبار ثم نعود لمواصلة النقاش المغاربي. واصل النقاش المغاربي. ليبيا الآن، ليبيا في مفترق طرق بعد 10 سنوات على ثورة 17 من فبراير التي أطاحت بنظام العقيد معمر القذافي. فبعد سنوات من الانقسامات والصراعات، شكلت السلطة التنفيذية الجديدة التي تمخضت عن ملتقى الحوار الليبي برعاية الأمم المتحدة شكلت بصيص أمل ومبعث تفاؤل جديد بالنسبة للكثيرين. كيف يمكن تقييم الخطوات الأولى لهذه السلطة الجديدة، وهل تكون قادرة على مواجهة التحديات الجمة التي تعترضها؟ ولا سيما أن رئيس المجلس الرئاسي محمد المنفي قال إن المصالحة وتوحيد الجيش هي الأولوية الأولى. فعلى أي نحو يجب أن تشتغل السلطة الجديدة داخليا وخارجيا لتنفيذ أولوياتها؟ هذا السؤال الرئيسي الذي نطرحه في نقاشنا بشأن ليبيا الليلة. سيد بدر شنيبة من إسطنبول، أبدأ معك. أولا، عندما نسمع سيد محمد المنفي يقول بأن الأولوية هي المصالحة، توحيد الجيش، توحيد المؤسسات، وكأنه يتحدث عن أمل بعيد خاصة بعدما رأيناه في ليبيا.
الوظيفة الرئيسية للسلطة التنفيذية التي ستحكم البلاد الآن هي ثلاثة أو أربع مسارات. هي الإعداد لانتخابات 24 ديسمبر، توحيد المؤسسات الدولة بما فيها السيادية والعسكرية، وتسيير البلاد حتى يعني قيام الانتخابات وإعداد الانتخابات والإشراف عليها. وهذا ما تلاه السيد المنفي ولم يبتعد عن هذه الأهداف، ولكن الملاحظ أن التحركات التي سار عليها المنفي بداية من الشرق الليبي تدل على تخطيط جيد لأجندة هذه السلطة التنفيذية من مجلس رئاسي جديد وحكومة وحدة وطنية، خاصة أيضا ما رأيناه يوم أمس من زيارة رئيس حكومة الوحدة الوطنية عبد الحميد دبيبة إلى مصر، وسبقتها الأسبوع الماضي إلى اسطنبول. وكلنا نعلم أن الدول الإقليمية لديها دور كبير في إحداث التوازن على الأرض في ليبيا، وبالتالي لابد من ربط جسور معها. لنأخذ الأمور ربما تدريجيا. هي مهام محددة صحيح، لكنها صعبة، لن تكون بالمهام السهلة بالنسبة للسلطة التنفيذية الجديدة، خاصة عندما نرى الانقسام الذي تعيشه ليبيا منذ سنوات. أولا على الصعيد الداخلي، برأيك كيف يجب أن تشتغل الحكومة الجديدة؟ هناك من يتحدث عن ضرورة تشكيل حكومة أزمة مصغرة تعتمد على كفاءات، تعتمد ربما على تكنوقراط. هناك أيضا سيد بيبة الذي قال بأنه سيعتمد على التوزيع المناطقي والجهوي والجغرافي لتشكيل هذه الحكومة الجديدة. كيف ترى أنت الأمور سيد بدر شنيبة؟ السلطة التنفيذية الجديدة بمشقيها لديها فرصة لإنجاز شيء على الأرض، لأنها جاءت من خلفية غير قوية. يعني كان في الملتقى الحوار في جنيف كان الكل متوقع أن تفوز قائمة ما أطلق عليها قائمة الصقور، وهي عقيلة صالح، جويلي بشاغة وزير الداخلية كرئيس وزراء. نعم، فكانت الكل كان يتوقع هذه القائمة كونها قريبة من أمور الدولة وقريبة من الأطراف المسيطرة على الأرض. ولكن هذا السلطة التنفيذية الجديدة تمتلك ورقة أنها هي بعيدة عن الضغط، ليس لديها ما تخسره، وبالتالي رأينا الاستقبال الجيد بعيدة عن الضغط. لكن هل يعني هذا بأنها غير معرضة له؟ قد تتعرض له لهذا الضغط بالتأكيد، معارضة له، لكن لديها مجال أكبر كونها أنها هي غير محسوبة على أي طرف، بالتالي تتعامل مع جميع الأطراف على مسافة واحدة، وهذا يعطيها زخما ويعطيها حرية في التحرك. خاصة مثل عبد الحميد دبيبة الآن سيتم اختيار الحكومة، سيكون الضغط عليه أقل من غيره، كونه يستطيع أن يشكل حكومة تكنوقراط من 10 أو 12 وزير كما تتمنى الأمم المتحدة، أو يتوسع فيها ويرضي جميع الأطراف، وهو قد ما هو الخيار الأمثل بالنسبة لك سيد بدر شنيبة؟ حكومة أزمة من 12 وزير أو 10 تكون أفضل، كونها أن المرحلة الانتقالية الآن هي عبارة عن 10 أو يعني إلى حد أقصى سنة، وبالتالي تجعل الوزراء إذا تم اختيارهم على أساس المهن الوظيفة والجودة، جودة الأداء، تجعلهم يتحركون بسرعة ويبتعدون عن الجهوية والتوزيع المناطقي التي يريد كل طرف جذب هذه الأجهزة التنفيذية لصالحه، وبالتالي إدخال أجندته فيها. أنتقل للسيد كمال بن يونس في تونس. أسألك أنت عن ربما رأيك في الطريقة المثلى بالنسبة لهذه السلطة التنفيذية الجديدة التي تواجه الكثير من التحديات حتى تبدأ عملها وتنجح في تنفيذ المهام الموكلة إليها. طبعا ليبيا هي لاعب رئيسي في المنطقة ومرشحة لأن تلعب دور رئيسي أكبر، لذلك كان الضغط الأمريكي كبيرا في آخر عهد ترامب، والآن هناك فرصة أكبر بعد استلام إدارة بايدن للسلطات، وهي التي كانت طرفا في إزاحة وإسقاط عقيدة القذافي وحكمه والدعوة إلى ريجيم تشانج والتغيير في المنطقة. هناك تطورات إيجابية مهمة جدا داخل الساحة الليبية بعد 10 سنوات من الاقتتال ومئات الآلاف من القتلى والمشردين والمنفيين، وهناك اقتناع بأنه لا بديل عن التسوية السياسية. وهناك تطور مهم جدا هو المصالحة الخليجية، لأن الأطراف الخليجية وأطراف أخرى في المنطقة كانت تخوض حروبا بالوكالة في ليبيا وفي سوريا وفي دول المنطقة، لكن التحديات كثيرة جدا، لأن الأطماع في ليبيا
كبيرة. والترحيب الأولي طبعا تحت ضغط الأمم المتحدة والإدارة الأمريكية وعواصم عالمية مهم جدا، لكن أعتقد أنه بعد الترحيب قد تبرز أنياب البعض، لأن مثلا جنرال حفتر رحب بالرئيس الجديد وبرئيس الحكومة الجديد، لكنه يريد تعيين مقربين منه في الفريق الحاكم الجديد. نفس الشيء بالنسبة للأطراف المحسوبة على الإخوان المسلمين أو على تركيا، نفس الشيء بالنسبة للأطراف المحسوبة على الإمارات ومصر ودول المنطقة. فالانتقال لن يكون سهلا، لأن ليبيا الأمر في ليبيا ليست قضية مبادئ وليست فقط محاولة ترويج لنموذج للتعايش الديمقراطي. هل ما حصل مساء اليوم من إلغاء للقاء الذي كان مرتقبا بين عبد الحميد دبيبة والمشير خليفة حفتر في بنغازي، هل يمكن أن يفسر على أنه ربما بداية خلاف حول هذه التشكيلة الحكومية الجديدة؟ أعتقد أن الضغوطات ستبرز، يعني روسيا لم تنسحب من المنطقة، هي أولويتها سوريا، لكنها لا تزال تضغط ولديها أوراق كثيرة في ليبيا ولديها رجالها. نفس الشيء بالنسبة لتركيا، نفس الشيء بالنسبة للإمارات، ولو أنها أعلنت أنها ستنسحب منذ اليوم الأول، ولكن هناك أطراف كثيرة ستضغط. وما صدر اليوم عن حفتر أو عن إلغاء اجتماع الذي كان مقررا مع حفتر قد يكون مقدمة لضغوطات ستبرز شرقا وغربا رغم المؤشرات الإيجابية ورغم الترحيب الدولي. سأعود إليك، عفوا مضطرة لمقاطعتك، هناك مشكلة بسيطة في الصوت سيد كمال بن يونس، سنحاول إصلاحها قبل أن نعود إليك لتكمل تحليلك لهذه النقطة. أذهب إلى السيد رياض السيداوي في جنيف. كنا بصدد الحديث عن الضغوط التي قد تبرز داخليا، وطبعا هذا بدعم أو بسند لبعض القوى أو من قبل بعض القوى الإقليمية للأطراف الموجودة داخليا. هل ترى ربما بأن الأجواء الحالية، أن الظرف الحالي قد يسهل مهام هذه الحكومة الجديدة لأن هناك ضغط أمريكي كما قال السيد كمال بن يونس؟ أنا أتمنى ذلك، لكن في الواقع الأزمة الليبية أكثر تعقيد بكثير جدا من الجزائر، من تونس، من مصر وحتى سوريا. نحن لسنا أمام أزمة حكومة وتشكيل حكومة مثل ما يحدث في تونس، نحن أمام أزمة هيكلية بنيوية تمس الدولة مباشرة، بمعنى أن سنة 2011 سقطت في نفس الوقت الحكومة والنظام والدولة. الدولة هي الطرف الوحيد الذي يحتكر العنف الشرعي المسلح، يقول ماكس فيبر، بمعنى أنه لا يجب أن يوجد أي تنظيم مسلح خارج الجيش الوطني والأمن الوطني. الدولة تحتكر ذلك، تحتكر العنف الشرعي المسلح. هذا غير متوفر في ليبيا منذ 2011. ثم مجموعة دويلات أو مجموعة مكونات سلطة، حتى الغرب ليس موحد في جيش واحد كما يتصور البعض، لا، ثم ميليشيات كثيرة على رأسها مصراتة والزنتان وغيره تبو في الجنوب. ما حدث في نفسي هنا في جنيف، وأنا أتابع بدقة ما حدث في جنيف، هو أول شيء الحديث عن أقاليم ثلاثة، عن أقليم برقة شرقا وطرابلس غربا وفزان جنوبا. الأقاليم الثلاثة هو تقسيم استعماري ما قبل 1953. برقة تدار من الإنجليز، الأمريكان في الشرق في طرابلس، وفزان تديرها فرنسا. ثم الأكثر من ذلك حدثت انتخابات، وهذا كعالم سياسة مهتم بنظرية الوفاق السياسي، ثم نظرية اسمها الوفاق الطائفي الإثني السياسي لم تتوفر في ليبيا. يعني حدثت انتخابات على مجموعة قوائم وكل إقليم يقدم قائمة، لكن السؤال الكبير من انتخب 75 ليبي لياتوا إلى جنيف؟ من انتخبهم؟ وهذه الانتقادات التي كانت وجهت أصلا للحوار. لكن دعنا نترك هذه الانتقادات جانبا. نحن أمام سلطة تنفيذية بثقت من هذا الحوار مهما كانت الانتقادات التي وجهت إليه. يبدو أنها تنال رضا ولو كان نسبيا، ربما على المستوى الداخلي وعلى المستوى الخارجي أيضا. اليوم هذه الحكومة إلى أي حد، إلى أي درجة هي قادرة على الاحتفاظ بهذا الرضا الذي حصلت عليه حتى الآن ومواصلة مهامها وتجنب الأخطاء التي وقعت فيها الحكومة السابقة؟ هو سؤال مطروح، هو هل تستطيع هذه الحكومة بناء دولة؟ هل تستطيع هذه الحكومة
بناء الدولة الليبية، بمعنى أن تحتكر العنف الشرعي المسلح، بمعنى الجيش واحد أمن واحد وليس جيوش وقوات وميليشيات. هل تستطيع فعل ذلك على أرض الواقع إجرائيا وليس على الورق؟ لأن الليبيين عملوا اتفاقيات في الصخيرات، في المغرب، في الجزائر، في تونس، في جنيف 1 2 3، في برلين، في ألمانيا، في فرنسا، في إيطاليا، في موسكو. ما ثمش بلد ما زاروش وما عملوش فيه اتفاقيات. لكن على أرض الواقع ثم السلطات، ثم دويلات. هل تستطيع هذه الحكومة جمع أسلحة الميليشيات؟ وكيف ستفعل مع الجيش الوطني الوحيد؟ هل تعترف بجيش الشرق؟ هل يتم إدماجه مع ميليشيات الغرب وفزان في الجنوب؟ ماذا سيحدث إجرائيا؟ أكاد أقول يجب أن تحدث معجزة فعلا حتى تبني هذه الحكومة الدولة. إذا نعود دائما المربع الأول، أين هي الدولة الليبية؟ ما هو الشرط؟ من يستطيع أن يبني الدولة الليبية؟ ما هو الشرط كي تنجح؟ ربما ما هي المقومات الرئيسية كي تنجح في بناء هذه الدولة؟ ما هي الوصفة السحرية؟ الوصفة السحرية على الطريقة السويسرية هو عقد اجتماعي. هذا طرقته منذ 2011. تجتمع كل القوى الوطنية وعلى رأس القبائل، لأن القبائل فعل اجتماعي سياسي مؤثر كبير جدا، ربما أكثر حتى من الأحزاب السياسية. وكل هذه الأفراد والتي حملت السلاح وحتى جاء النظام القديم ويطرحون سؤال كيف نبني دولتنا في مؤتمر وطني، يجتمعون ثم ينتفضون ضد التدخلات الخارجية. لأنه من أعاق الحل الليبي هي التدخلات الخارجية الإقليمية والعربية والأجنبية والدولية، لأنه كل ينظر إلى ليبيا ككعكة، كبترول، يبحث عن نصيب من هذه الكعكة، والشعب الليبي تاه. وهنا المعضلة الكبرى سيد رياض سيداوي، دائما تبقى مسألة التدخلات والقوات الأجنبية. سنناقش ربما هذا في حلقات أخرى من النقاش المغاربي. يجب أن ننتقل للموضوع الثالث حتى نوفيه حقه. تونس ثلاثة أسابيع من أزمة دستورية وقانونية هي الأعنف في البلاد، ولا مخرج حتى الآن في الأفق. وفي أحدث فصول هذه الأزمة إعفاء رئيس الحكومة ل5 وزراء من المحسوبين على رئيس الجمهورية من مناصبهم، ليضافوا إلى 3 وزراء سابقين كان قد شملهم الإجراء. بينما اتهم رئيس الجمهورية قيس سعيد اتهم المشيشي بخرق الدستور بشأن التعديل الوزاري. هذا في وقت يستعد فيه الرباعي الراعي للحوار الوطني إلى عقد اجتماعي لمناقشة كيفية الخروج من المأزق السياسي في البلاد. أعود إلى السيد كمال بن يونس في تونس العاصمة، أسألك بهذا الشأن. يعني كل مرة تزيد الأزمة تعقيدا، تحدثنا عن هذا أكثر من مرة في الساعة المغاربية، ومعك أيضا سيد كمال بن يونس. كل الخطوات التي نشهدها لا تحلحل الأزمة إنما تعمقها، فهل سيكون الحل عبر المنقذ الرباعي الراعي للحوار؟ أعتقد أن الرباعي الراعي للحوار لعب دورا كبيرا في 2013 و2014 لما لم تكن هناك مؤسسات منتخبة. كان رئيس الجمهورية منصف مرزوقي منتخب بصفة مؤقتة من قبل المجلس الوطني التأسيسي الذي كان بدوره برلمانا مؤقتا ويفترض أن لا تتجاوز مدته عاما واحدا. الوضع مختلف الآن هناك برلمان منتخب لمدة 5 أعوام ورئيس جمهورية منتخب مباشرة من الشعب لمدة 5 أعوام. فالأمر يختلف. قد تقبل الأطراف السياسية أو بعضها بأن يلعب الرباعي السابق هذا الدور، لكن أعتقد هذه القضية خلافية. التحدي الكبير هناك أزمة ثقة. الخلاف ليس دستوري ولا قانوني، لأن تعيين وزراء مؤقتين وقع سابقا. رئيس قيس سعيد عزل بعد أيام من توليه مهام في قرطاج، عزل عبد الكريم الزبيدي وزير الدفاع وخميس الجناوي وزير الخارجية، وعين مجموعة من الوزراء المؤقتين، وعزل فيما بعد نور الدين الري وعين كاتبة الدولة وزيرة بالنيابة. هذا قانونيا الخلاف ليس في القانوني، الخلاف هو السياسي. أعتقد الآن هناك سباق بين الزمن بين رئيس الحكومة وأنصاره من الأحزاب القريبة منها التي تشكل حوالي ثلثي البرلمان، ورئيس الجمهورية والأطراف التي تدعمه بعض الأحزاب وبعض اللوبيات الأخرى لكسب الورقة الدولية. نلاحظ أن رئيس الحكومة يستقبل هذه المدة، وكذلك رئيس البرلمان وقادة الأحزاب السياسية عددا من السفراء الأجانب المعتمدين في تونس، بما في ذلك سفراء فرنسا وبريطانيا والاتحاد الأوروبي. هناك كذلك السباق لكسب ورقة المجتمع المدني. رئيس الجمهورية لأول مرة انفتح بكثافة على المجتمع المدني وعلى اليسار الاجتماعي واليسار الإيديولوجي وعلى منظمات رجال الأعمال. كذلك هناك السباق حول كسب
ورقة الشارع. البعض يلوح بها، وقد أجلت المسيرة التي أعلن أنها ستكون ضخمة إلى يوم 27 من الشهر الجاري، فيما يواصل بعض المقربون من تنسيقيات رئيس الجمهورية التلويح بورقة الشارع. أعتقد إما أن تنظم في الكواليس جلسة في الكواليس تحسم أزمة الثقة، أو أن تحسم القضية عن طريق الشارع وعن طريق ضغط الشارع، وهذا خيار قد تكون نتائجه غير مضمونة، لا سيما أن النقابات قد تنخرط، أو بعضها قد ينحاز لهذا الطرف وبعضها ينحاز إلى طرف آخر. طيب، وجه سؤال هنا إلى السيد رياض السيداوي: أم قد يكون الحل عبر استقالة أحد الأطراف؟ هناك من يتحدث عن المشيشي، هناك من يتحدث عن راشد الغنوشي. كيف يكون الحل برأيك سيد رياض السيداوي بسرعة، لأن وقت البرنامج شارف على الانتهاء؟ هو في الواقع في تونس هي أزمة النظام البرلماني المعدل في تونس. حدث نفس السيناريو، مشكلة بين يوسف الشاهد والرئيس الراحل باجي قيس السبسي في آخر أيامات يعني عمره. يتكرر هذا الموضوع بين رئيس حكومة هشام شيشي وهو غير منتخب، لكن تحصل على دعم 109 نائب فأكثر من البرلمان، ورئيس الدولة منتخب في دور أول ودور ثاني ب 72%، لكن رئيس الدولة التونسي صلاحياته محدودة جدا، هو فقط الخارجية والدفاع حسب الدستور التونسي. إذن الأزمة التونسية أيضا أصبحت أزمة هيكلية بنيوية عميقة وليست ظرفية عابرة. هي يعني لا مسألة عودة الرباعي الراعي للحوار ولا مسألة استقالة مثلا رئيس الحكومة ستحل هذه الأزمة، بل يمكن أن تتجدد مرة أخرى؟ نعم، لأن حدثت في السابق بين كما قلت يوسف الشاهد والباجي قيس السبسي. ممكن أن تتكرر بين رئيس دولة يقول أنا منتخب من الشعب مباشرة، لكن تحددون صلاحيته، والدستور حدد صلاحياتي بشكل كبير جدا. رئيس حكومة غير منتخب من الشعب، لكن لديه دعم من البرلمان، عنده 109 من البرلمان، لكن لديه أكثر من 80% من صلاحيات الحكم في البلاد. الدستور التونسي فعلا غريب. طيب، هذا النظام الهجين موجود مثلا هنا في فرنسا، رئيس منتخب مباشرة من الشعب وأيضا رئيس حكومة منبثق من الأغلبية البرلمانية. لماذا لا تواجه حكومة فرنسا ربما نفس الأزمات؟ النظام السياسي الفرنسي كان برلماني إلى أن جاء شارل ديغول، كان عنده نفس المشاكل مثل تونس، ودائما في أزمات. جاء شارل ديغول، عمل الاستفتاء، انتقلنا إلى الجمهورية الخامسة وأصبح نظام رئاسي معدل. نعم، للبرلمان صلاحيات كبيرة، لكن نظام رئاسي. هذا ما يجب أن يحدث في تونس. أمريكا نظام رئاسي مطلق. لاحظ في 3 دول عربية استخدمت نظام برلماني وكلها في أزمة دائمة: النظام البرلماني العراقي، النظام البرلماني اللبناني، النظام البرلماني التونسي في أزمة بنيوية هيكلية. أعتقد بعد تجربة تونسية 10 سنوات أن النظام البرلماني يصلح للملكيات الدستورية، بينما الجمهوريات ربما الأفضل لها هو نظام رئاسي معدل، أي يجب تحديد أيضا صلاحيات رئيس الدولة حتى نأخذ رئيس بدر شنيبة بسرعة فائقة من اسطنبول. المشكلة هي مشكلة تجاذب سلطات، وهناك ثغرة كبيرة وهي عدم وجود المحكمة الدستورية التي هي ستحل المشكلة بين الصلاحيات وتعطي كل ذي حق حقه. نتمنى أن يحل البرلمان مشاكله على التوافق بتعيين أعضاء المحكمة الدستورية لتحديد الصلاحيات بين رئاسة الحكومة ورئاسة الجمهورية. وأعتقد أن رئيس الدولة يحصد خطأه الاستراتيجي بإزالة الفخفاخ وتحدي البرلمان بتعيين المشيشي. أشكرك بدر شنيبة الصحفي والمحلل السياسي، كنت معنا من اسطنبول. أشكر أيضا سيد كمال بن يونس من تونس. أشكر سيد رياض السيداوي من جنيف، وشكرا لكم مشاهدينا على متابعة النقاش المغاربي. إلى اللقاء.